سفيان، اش قالوا؟ دارك راسك، انت تمشي دارك راسك تشرب. تحية pharmacien اخويا. شوف معايا، شوف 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 جديد، كاينش 300 درهم، ما كاينش 250 درهم. اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم بارك. ارقى الاثواب. ما شاء الله، ما شاء الله. يقصف ولا يبارك. شوف شوف. تقدر ترجع الفار. هذا خداو لنا في 600 درهم. تقدر ترجع الفار وهذيك la couleur الخضراء. انس. كاع بيها. شوف ما classé فيه. شوف اربعة les cordonniers، واحد، جوج، ثلاثه، اربعه، خمسه. كيبان لك الحاجه؟ كيبان زوين. شوف باش انا وقفت. مرحبا. يلاه دخل جديد. سفيان، مرحبا، جمعة مباركة. اليوم جبنا لكم توم مليح مو براطاليان، درنا فيها promotion حتى راس العام. شوف حتى راس العام ما كاين لا 70 لا 60، 49 درهم. خطيرة، توب ديال الدوام، داوي على راسها، هادي راه معروفة، راه خداوها الناس. كاين اللي مفرش بها 10 سنين ما وقع لها حتى شي حاجة. توب ديال الصبونط، بيت glace، الصالون، فيها هاد ال motif هذا، زواقه بلديه، وفيها هاد الشكل هذا اللي كيبدا شكل رومي. شوف تبارك الله كي داير، 49 درهم. الوان كيحمقوا، blanc cassé، ال grenat au top. شوف تبارك الله على لون. اللي عجبو الموديل يتواصل معنا في ارقام هاد تحت. الكمية كما قلت لكم هنا حتى راس العام ان شاء الله راه موجود الخير. سارعوا، مرحبا بكم. السلام عليكم سي سفيان. خويا، كي جاك الخضر الملكي عاوتاني؟ اللهم بارك، اللهم بارك. شحال الثمن؟ اش نقول؟ 80. لا، الثمن هوته. 70. لا سيدي. 60 درهم. 49 درهم. تحية صفويه ديما الملك. شوف تبارك الله، شوف ديال الصبانور، احسن لون خضر ملكي. خويا شوف الحاملات ديال الستائر، تبارك الله. شوف الجديد ديال الامارات، الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه. حنا نشوف نوريكم كيف كيجيو في الخوامي دابا بلا ما تقبيل الحيطان. شوف كاينش تقبيل الحيط من اليوم، هانتي شي حاجة واعرة وخطيره، تلصقها في الخاميه وتهزيها. شوف تبارك الله كي دايرة Swarovski. شوف تبارك الله، شوف تتلألأ. شوف تبارك الله هاد الموديل كي داير. شوف شوف ما شاء الله. ها شوف بلا ما تقبل الحيط، ها تهز لصق. شوف تبارك الله كيش كيجي. فنون فنون فنون. شوف كاين تبارك الله هاد الموديل عاوتاني، الناس اللي ما كيبغوش الحجر، تبارك الله كيفاش كيجي. كاين Swarovski هذا فيه الحجر غير في السداده ديالو. كيفاش نقول لكم العيار تبارك الله، ماشي داك تلصقي ال rideau كيطيح rideau، كيبقى شاد qualité. انا شوف تبارك الله كيفاش كيجي. اللي بغات تهلا في الشرجم. ملي كيكون المعلم ما مزيانش، واخا تعطيه سلعه مزيانه، فالاغلب ان الخدمة غادا تخرج ناقصه. وملي كيكون المعلم مزيان وكتعطيه سلعه ناقصه، فغالبا غادي يخرج لك الخدمة مقبولة الى حد ما. اما الا كان المعلم مزيان وعطيتيه سلعه مزيانه، فالخدمه ديالو غادا تخرج رائعة. المعلم او اليد العاملة بصفة عامة كتبقى هي الرقم الصعب في انجاح المعادلة. فملي نكونوا كنقلبوا على شي معلم ما فيها باس نتشطروا على راسنا، ولكن ما ننساوش ان كل حاجة وثمنها، لانه بعض المرات عند رخصو تخلي نصو. وما ننساش باللي الهدف ديالي ماشي هو التوفير ديال 10 دراهم ولا 5 دراهم في المتر المربع، بقدر ما هو انني نتحصل على النتيجة المرجوة في نهاية المطاف، لان هذا هو الهدف ديالي. يا من له ستر علي جميل، هل لي إليك إذا اعتذرت قبول؟ أيدتني. ورحمتني وسترتني كرما، فأنت لمن رجاك كفيل. وعصيت ثم رأيت عفوك واسعا، وعلي سترك دائما مسبول. فلك المحامد والممادح في الثناء، يا من هو المقصود والمسؤول، يا من هو المقصود والمسؤول. ملي كيكون المعلم ما مزيانش واخا تعطيه سلعه مزيانه، فالاغلب ان الخدمة غادا تخرج ناقصه. وملي كيكون المعلم مزيان وكتعطيه سلعه ناقصه، فغالبا غادي يخرج لك الخدمة مقبولة الى حد ما. اما الا كان المعلم مزيان وعطيتيه سلعه مزيانه، فالخدمه ديالو غادا تخرج رائعة. المعلم او اليد العاملة بصفة عامة كتبقى هي الرقم الصعب في انجاح المعادلة. فملي نكونوا كنقلبوا على شي معلم ما فيها باس نتشطروا على راسنا، ولكن ما ننساوش ان كل حاجة وثمنها، لانه بعض المرات عند رخصو تخلي نصو. وما ننساش باللي الهدف ديالي ماشي هو التوفير ديال 10 دراهم ولا 5 دراهم في المتر المربع، بقدر ما هو انني نتحصل على النتيجة المرجوة في نهاية المطاف، لان هذا هو الهدف ديالي. الله يجازيك بخير، والله يجازيك بخير. خلي غير واحد like و abonné، ما غتخسر والو، غتشجع غير ولاد بلاد، وكل شيء غادي يزيد لقدام. شي like شي وشي abonné شي، حيد منك الحسد وبغي الخير للجميع. ماشي حتى كيكون شي واحد مشهور عاد كنعمروه باللايكات. يا من له ستر علي جميل، هل لي إليك إذا اعتذرت قبول؟ أيدتني ورحمتني وسترتني كرما، فأنت لمن رجاك كفيل. وعصيت ثم رأيت عفوك واسعا، وعلي سترك دائما مسبول. فلك المحامد والممادح في الثناء، يا من هو المقصود والمسؤول، يا من هو المقصود والمسؤول. في ناس لا نفعك ولا سوى لك شيء ولا أعطاك شيء، لكنك تحبه، تشوفه، ترتاح له، تقبل عليه، تثق فيه دون أي سابق تجربة. هذا شيء من الله سبحانه وتعالى. الله يقول سبحانه وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. في ناس لا نفعك ولا سوى لك شيء ولا أعطاك شيء، لكنك تحبه، تشوفه، ترتاح له، تقبل عليه، تثق فيه دون أي سابق تجربة. هذا شيء من الله سبحانه وتعالى. الله يقول سبحانه وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. كاسيدي le client est un roi، وال client يدير اللي بغى يدير، عنده الحق، il a toujours raison، يقول اللي بغى يقول، ما خصكش تخسر له الخاطر، parce que ça reste un client، هو اللي كيدخل لك الفلوس. Je suis pas d'accord avec ça. Le client, ce n'est qu'un client. الا ما احترمش les valeurs ديالي وديال l'entreprise ديالي وما احترمش الناس اللي خدامين معايا، ما عندي ما ندير به. رزق عند مولانا، اتفقنا على هادي. Le client, ce n'est qu'un moyen اللي الله عز وجل كيسوق لك الرزق ديالك à travers داك le client، كيف ما ممكن يجيب لك un autre client والرزق ديالك يجيبوك من بلاصة اخرى من حيث لا تحتسب. Donc حنا مؤمنين وكنامنوا بالله الرزق عند الله عز وجل. Bien sûr كندير اللي عليا وكنتهلا في le client ديالي، ولكن الا كان un client اللي ما مأدبش واللي ما كيحترم حتى شي واحد ولا كيبغي يبين لك la supériorité ديالو عليك انت ولا على l'équipe ديالك، اخويا ما عندي ما ندير بك. سير حتى تربى وتعرف تهضر وتحترم les valeurs, les standards ديالي، عاد اجي ديك الساعة مرحبا بك. ما تبقاوش تنزلوا على الناس اللي خدامين معاكم باش privilégier les clients ديالكم.